بسم الله الرحمن الرحيم. انا عايز اعرف هو إيه الماتش ده يا جماعه؟ بجد والله احنا رايحين البطوله دي نعمل ايه؟ الحمد لله كسبنا النهارده 3-1. بس قدمنا اداء زي الزفت زي الزفت. مش عارف احنا كنا عايزين ايه طول الماتش. بنلعب من غير مهاجمين، من غير اجنحه، من غير وسط ملعب. مش عارف احنا كنا عايزين. كان كابتن حسام يعني مستني إيه من الماتش دوت. في الاول بس الناس كده تدخل، اللي داخل معانا يحط لايك. الناس كلها بتتفرج، محدش بيحط لايك. يعني ساعدوا اخوكوا كده. اول احنا بدأنا الماتش بتشكيل 3-5-2. كابتن حسام بدأ بالشناوي، قدامه رامي ربيعة وياسر ابراهيم، في النص حمدي فتحي. قدام حمدي فتحي قدامهم في على الشمال محمد حمدي، ليفت وينج باك. على اليمين محمد هاني رايت وينج باك. في النص تلاتة، مروان عطية في القلب، قدامه اتنين إبراهيم عادل وتريزيجيه لسبب لا يعلمه إلا الله يعني. قدامهم مصطفى مرموش ومحمد صلاح. بدأنا الماتش طبعا. في الدقيقة الأولى كان في غلطة من حمدي فتحي في الخروج بالكرة أصلا في الدقيقة الأولى. حمدي فتحي خروج بالكرة غلط. في الدقيقة التالتة برضه كان في غلطة من محمد هاني في الخروج بالكورة، راحت علينا بهجمة بس اتشاطت سهلة سهلة للشناوي. بدأنا بقى احنا بعد الدقيقة التالتة ديت ان احنا نحاول ندخل في الماتش، تحاول تخترق من العمق. ما انتش عارف، العمق مليان. انت بتلعب بإبراهيم عادل، وبتلعب بزيزو، وبتلعب بتريزيجيه ومروان عطية ومحمد هاني بيخش العمق، ومحمد حمدي بيخش العمق. صلاح بينزل يستلم، ومرموش بينزل عشان يستلم. مفيش حد اصلا على الأجنحة. انت بتلعب أجنحتك محمد حمدي ومحمد هاني. فطبعا مفيش لعب على الأجنحة، وانت مش عارف تخترق من العمق بسبب الزحمة. الدقيقة السابعة مروان عطية اللي هو نجم الماتش بالنسبة لي. في الدقيقة السابعة مروان عطية عمل بينية كده لعمر مرموش، راح انفراد. بس عمر مرموش لو مركز ولو فايق ولو فت ولو بيلعب بجد وقلبه على المنتخب، الكور دي مينفعش انها تضيع، ومينفعش ان انت تضيعها في ماتشات سهلة زي دي. احنا عملنا كده قدام بنين يا جماعة، احنا نعمل ايه قدام السنغال؟ المهم يعني في الدقيقة السابعة عمر مرموش ضيع انفراد. الدقيقة 10 بدأت انت تدخل الماتش بهجمات وتضغط وتسيطر. بنين بدأت إن هي واحدة واحدة تاخد ثقة وتمسك كورة وتنقل. في الدقيقة 16 اتجرأوا عليك لأول مرة، عملوا اختراق من ناحية الشمال. واد عدى من محمد حمدي، وبعديه قام معدي من من رامي ربيعة. فانت بدأت إن انت تخاف. في الدقيقة 19 أول فرصة وأول عرضية من محمد حمدي، كورة جه صلاح كده يحطها ما كملتش، ومرموش جه يكمل عليها ما كملتش برضه. في الدقيقة 20 انت فضلت تضغط وتحاول وتجري عشان تجيب جون، بس مفيش، ما انتش عارف تعمل حاجة. في الدقيقة 33 تعمل هجمة، بس صلاح اللي المفروض ان هو يطلع الوينج، يطلع محمد هاني بسرعة ويلعب له ويجريه، او يبص لأي حد. صلاح هو اللي بطأ الهجمة وهو اللي عطل الهجمة في الدقيقة 33. الدقيقة 45 طبعا فتوح اتصاب. محمد حمدي اتصاب وفتوح نزل. الدقيقة 45 والشوط الاول خلص، وانت بتحاول وانت بتجري ورا بنين، ومش عارف تخترق ومش عارف تلعب ومش عارف تجيب جوان. شوط سيء سيء سيء. مش عارف احنا كنا بنلعب بالطريقه دي ليه اصلا. بس قلنا ان احنا ممكن على امل يعني ان احنا في الشوط التاني ننزل ضاغطين وبتاع. بدأ الشوط التاني فعلا انت ضاغط وبتحاول وبتروح وعايز تروح وعايز تخلص، بس انت بتلعب باتنين بس، صلاح ومرموش بس لوحدهم. لا ابراهيم عادل بيكمل يساعد، ولا تريزيجيه بيكمل يساعد، ولا حد منهم عنده كرياتيفيتي اللي عند مثلا امام عاشور او زيزو لما نزلوا، ان هو يعمل باصات تطلع حد منهم انفرادات وكده. مفيش. في الدقيقة 51 كان في ركنية لمصر. رامي ربيعة جه يحطها، خبطت خبطت كده، ورامي ربيعة جه يشوطها، خبطت في صدر اللعيب اللي واقف على الخط وطلعت. كانت دي أخطر فرصة في الشوط التاني. الدقيقة 56 مرموش بيعدي في واحدة كده وبيباصي، بس مفيش تفاهم ما بينه وما بين ابراهيم عادل او تريزيجيه او اي حد من خط الهجوم كله. مفيش اصلا ما بينهم تفاهم. في الدقيقة 63 أول كرة تتلعب صح، وباصتين حلوين من زيزو وصلاح. بس
الحارس بينقذها، بتترد عليك بهجمة، الشناوي بينقذها. على الدقيقة 69 كده كانت فعلا أول كرة حلوة تتعمل 1 2 ما بين محمد صلاح وما بين محمد هاني. بيجري بيبصيها هاني لصلاح وبيفتح بيديها صلاح، هاني بيعرضها عرضية حلوة قوي على الأرض، بيقابلها مروان عطية نجم الماتش. كرة في 90 زي ما بيقولوا، يعني أول مرة أشوف مروان عطية بيشوط شوطة زي دي. جون حلو، المفروض إن أنت تبدأ تكمل وتضغط وتدوس بقى في الفترة اللي المفروض إن بنين بدأت تقع فيها. بس للأسف أنت ابتديت تلعب بتراخي شوية. في الدقيقة 75 كان في انذار لحمدي فتحي بسبب غلطة من ياسر إبراهيم في التمرير. ياسر إبراهيم بصت كرة ناقصة قصيرة، حمدي فتحي طبعا جه يجيبها ملحقش، اضطر إن هو يوقع اللعيب، وكان كانوا رايحين 2-1. يعني حمدي فتحي لو مكانش عمل كده كان ممكن يبقى فيها جون. في الدقيقة 82 زيزو مع الكورة بيحاول إن هو يباصي لحد، مفيش، اتضغط عليه اتزنق، قام مضطر إن هو يرجع للشناوي. الشناوي طبعا بيلعب من مرة واحدة، طلعها غلط، راحت للاعيبة بنين، بصت على الشمال، اتعرضت، خبطت في رجل رامي ربيعة، وكانت هتخدع الشناوي وتروح في الجون. الشناوي بيلحقها، قام مطلعها وحطها قدام المهاجم لوحده، حطها طبعا جون. غلطة من الشناوي وغلطة من زيزو في الخروج الكورة. اخلص، لقيت ان انت اتزنقت، اخلص. في الدقيقة 89 صلاح كان له كورة من على اليمين كده، كان داخل، اتعملت له حلو قوي، لو كان لعبها لزيزو تحت كان خلص في 90، بس ما حصلش يعني. صلاح كان اناني قوي فيها. في الدقيقة 95 كان بدأ الشوط التالت بقى ودخلنا الاكسترا تايم. الدقيقة 95 كورة اتعرضت من مروان عطية نجم الماتش، ياسر ابراهيم حطها حلوة قوي في 90 برضو بدماغه، كانت جميلة. وفي الدقيقة 121 في أو آخر دقيقة من الماتش، كورة خلاص انت مضغوط عليك، كرة اتردت، زيزو وصلاح بيجروا، زيزو طلع حطها، صلاح طبعا انفراد والجون متقدم، صلاح لعبها بوش رجله قامت رايحة في الجون، بس صلاح كان وحش جدا جدا جدا. وزيزو كان وحش برضه في الشوية اللي نزلهم. هو ما لعبش كتير، ما شاركش كتير، يعني هي الغلطة بس بتاعت جون التعادل بتاع بنين. المفروض انت تخلص بسرعة، انت مش لاعب صغير، اخلص بسرعة لما تلاقي نفسك مضغوط باصي لأي حد. ده ما حصلش، وده كان ممكن يدخلنا في أزمة وفي كارثة. الحمد لله عدينا من الماتش دوت. بس انت الماتش الجاي انت بنسبة كبيرة قدامك كوت ديفوار او قدامك موزمبيق، فرقتين اعلى منهم. لو حتى عديت الناس دي انت هتقابل بقى يا مغرب، يا سنغال، يا مش عارف مالي. فانت الناحية بتاعتك المواجهات الجاية كلها صعبة، ما عادش هتقابل حد في مستوى بنين وزيمبابوي والناس دي. خلاص البطولة بدأت خلاص تلملم أوراقها، اللي جاي كله صعب، اللي جاي كله تقيل. ما ينفعش نكمل كده، ما ينفعش يا كابتن حسام تلعب من غير مهاجم، ما ينفعش انت تنزل المهاجم اللي حالتك في الدقيقة 121. مش عارف ايه اللي فيها، ومش عارف ايه اللي بيحصل يعني. ممكن تبدأ بمصطفى محمد، يعني بعد إذنك تبدأ بلاش مصطفى محمد عشان ما تتاخدش هتتقال والزمالك. ابدأ بمهاجم، يلعب مهاجم 9، حد ياخد العرضيات اللي انت بتعرضها، حد ياخد اللعب اللي انت بتلعبه. صلاح ومرموش مهما كانوا هما مش مهاجمين وانت بتخسرهم. فياريت يعني نعدل الملعب ونلعب بمهاجم ونلعب بالباكات في مكانها، وتلعب بأربعة ورا، وتهدي دنيتك وتلعب لعبك اللي انت اصلا متعود عليه. ما تصعبش الدنيا. لو انت عايز تعمل اوفر ثينكينج بقى وكده وبتاع، احنا ما عندناش فكرة يا جماعة، ما عندناش جملة، ما عندناش لعبة بتتعمل. يعني انت كل الحاجات اللي انت بتعملها دي بتعملها اجتهادات فردية. صلاح بيعدي في واحدة، مرموش بيخطف واحدة، هاني بيعمل عرضية، ياسر بيحط براسه، مش عارف مين بيحط براسه، مروان عطية شوطة من بعيد. مفيش جملة، مفيش جملة ان هي تتعمل. لو مين موجود هتتنفذ، هتجيب. لو مين موجود هتعمل خطورة. انا مش عايزك تجيب، مش عايزك تكسب يا سيدي، اعمل خطورة، حسسني ان انت بتلعب، ان ده منتخب مصر اللي احنا بنشجعه، اللي احنا بقالنا 100 سنة بنشجعه. يا جماعة احنا لسه عارفين كورة النهاردة؟ مش عارف والله. بس الحمد لله يعني، مبروك مبروك، وربنا يسهل في اللي جاي بإذن الله. السلام عليكم.